بالنص؟ بس هاي بالنص وطلع الصورة بيها بعد. ماشي. هنا. يلا عمي، صار. تطلع صورتي. صار. راح تطلع صورتي، بس دوس بالوسط. إيه. دوس. ايه دادوس، ثانية ثانية، اخذ لك ثانية. تدلل عمي. زين، هاي شلون نشوفهن منين؟ شغله، تعال انا هسه هاي. منين لزم لي نشوفهن؟ هاي. لزمتها. لزمت هاي. لزمتها. تطلع حسب من الكاميرا. ايه. طلعت، دوس هاي، راح يطلع لك معرض الصور. معرض. دوس هذا من. ما شاء الله. ما شوف، دوس هاي، طلع. منو هذا؟ هذا وياي بالجيش مواليد 50 من اهل الرمادي. الله يحفظك. صديقي حيل، شوف. الله يحفظكم إن شاء هذا الله. شوف هذا الله يحفظكم، أصدقائي، الله الله يرضى يحفظكم. عليك، شوف عمي، هاي بنتي وهاي، شوف. تطورنا احنا هسه. تصورنا عمي، ما اعرف الفندق ابد، ما اعرف الفندق. آه. والله ما انا عندي جلطه، اسم الله عليكم، براسي. شوفوا العاجل ان شاء الله. اي هذن هسه الصور. شلونها؟ وصاكات تطلع من الراس. الله يحفظك عمي. الله يرضى عليك عمي. تفضل تفضل، بالسلامة، الله ياك، الله ياك ابوي.